السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخوات، أهلا وسهلا بكم. تحياتي لجميع المتابعين، تحياتي المغاربة داخل الوطن وخارج أرض الوطن. إخواني أخوات، الموضوع ديالنا اليوم على المخسور اللي بصراحة كل الخرجات ديالو غير موفقة، ودائما كيفرش راسو وكيبين الحقيقة ديالو، لا في المعاملة مع الوالدين ولا في المعاملة مع البراني ولا كيبين. وكنشوفوا أن الشوشو بصراحة منين كيبقى يتشكى، هو داروا لي الوالدين، داروا لي النجار، دار لي هذا، تيتشكى، كتقول لي ايوا صبر صبر، ايوا صبر صبر، ويكون الخير ان شاء الله، يكون الخير. انسان غير متفائل حتى في الحياة ديالو، انسان الطبع ديالو يعني الصراحة ما يقدرش يصبر مع شي واحد. وهذا خير دليل ان الاخت سميرة هربت منه. السيد متشائم بزاف اكثر من القياس. اخواني اخوات، ما عليكم الا ديروا لنا واحد like و partage واشتراك في القناة، هذا فضلا وليس امرا. المخسور كيفاش انت كتطلع فيديو بفضح ديال والديك؟ انت دابا والديك كتطلع عليهم فيديو كتفضحهم، هادو الوالدين ديالك، هادو الوالدين ديالك كتشوه الصورة ديالهم أمام الملايين ديال المتتبعين. باش تعرف أن هاد السيد هذا كيتشكى من والديه، باقي غير الزوجة ديالو والأبناء ديالو. قال لك سيدي غيقدم شكاية في حساب النجار ولا البناي ولا خدم عنده الفلوس وما بقى. راه كون كنبقى فيك الربح كون بقى معاك، راه ما كاينش شي معلم يخرج ويمشي في حالته الا قليل. ما كاينش شي معلم اللي غيلقى شي واحد مول الدار كيتعامل معاه مزيان وكيتهلا فيه وعاطيه الفلوس ومبرعو غيهرب يزيد في حالته. راه ما يمكنش الا ولقى شي واحد بعكاك واحد الدرجة ما كتصورش، وانت كتبعكك مع الوالدين ديالك، مع الوالدين ديالك مبعكك. داروا لي السطوله هنا، داروا لي المقارج هنا، انا طلع لي الدم، انا غنشوفي شوشو، انا شوفي غنصحهم، ما بغاوش يتنصحوا، غنهز حوايجي وغنمشي نشري شي دار اخرى. وهاد القضية حتى هي فيها موضوع ديال انني نمشي نشري شي دار اخرى ونمشي مع مدام شوشو ونمشي نتحول ونسمح في والديا. اها ويلي ويلي يا المخسور، يا المخسور، يا المخسور، وهذاك الراس عندك فيه 100. الله، اش غنقول لك، مطلع فيديو تيشتم وكيفضح في الوالدين ديالو، وخاصة الأب ديالو اللي هو كبير في السن. أنا الصراحة ما عندي حتى شي مشكل مع الأب ديالو، وما عمري درت عليه شي فيديو. كيبقى واحد الراجل اللي هو كبير خاصنا نحترموه، حنا اللي برانيين على اليوتيوب، البرانيين عليه كنحترموه، وما بالك بالابن ديالو اللي كيطعن فيه. دار، ما منظمش، تيلوح ليا المقارج هنا، شوش دايرة ليا، الام ديالي لايحه ليا الحوايج هنا، البناية راسي حماق غنتسطى. وانت دايخه مع راسك، وغا راسك دايخ معاه، وحق اللي يكون عندك الاولاد، ومحقول سامح في ولادك، ما عندكش حتى الشخصية انك تكفل حتى بولادك، دوخوك. المقارج اللي يحاول لي هنا، انا والله العظيم غنتشكى من المتتبعين، غنتشكى. انا بعدا مرقت في بلاصتك ملي شفتك كدير ديك الحالة الاب ديالك، الصراحة طلع لي الدم، ما نكذبش عليك. ملي شفتك كدير ديك الحالة الام ديالك طلع لي الدم، ومنين شفت حتى هذيك الشوشو حتى هي كتبان لي غير صابره عليك، غير صابره عليك وصافي، غير صابره عليك وصافي. حيت راه تبقى تبرد فيك اليوم غدا بعدو، اليوم غدا بعدو. العقلية ديالك عقلية عنصرية متزمته، صعيب في ال caractère ديالك، راه ما كاينش اللي غيصبر لك. ما كاينش اللي غيصبر. وحتى النجار والبنايه هربوا، النجار والبنايه هربوا منك. وهذا راجع لانه هذا السيد هذا ربما حنا ما عرفناش شنو واقع. واخا هو قال كيقدم شكاية بهذا السيد هذا، باغي يصيفطو للحبس، باغي يقطع عليه رزقه. ما عرفناش شنو هي الاسباب الحقيقية. ربما كيتسقرم معاه في الفلوس، ربما مرضوا بالهضره والتبعكيك، ربما ما مهليش فيه، ربما بزاف ديال الحوايج. راه ما يمكنش هذا النجار ولا هذا الصباغ ولا هذا القباص غيهرب غير هكاك. حقا ما لقى ما يدير، بغا يطلع به فيديو. راه هو خاصو يدعيك اصلا بالتشهير ديالو، هو خاصو يدعيك لانك شهرتي بهذا المعلم هذا انه تياكل رزق ديال عباد الله. حقا ما حقا عطينا الفلوس، والله الا انت دابا عاطي رزقك والدار ما كملاتش، وعاطي رزقك وانا غنسمح في الدار، وهادشي كيمرض، ودابا راه كدا النجار وكذا، ولاقي المشاكل مع العالم. انت العالم لاقي مع المشاكل، العالم بأسري لاقي مع المشاكل. اش غنقول لك اودي المخسور، بحالكم عندك بحالك بحال داك خالتي فرنسا اللي كاين في سميتو في فرنسا مول الجيلي، كلكم بحال سبحان الله. عقلية هك عبيه، عقلية عبيه، مدابزين مع نفوسكم، عندكم اضطرابات نفسية، مرونين، الحب ديال الدنيا باين لكم في عينيكم. على الفلوس كتهضروا على الفلوس، ودرت وخسرت وفعلت ودرت وخسرت وخسرت وخسرت. هذاك الشيء راه الواجب ديالك، ما عندكش علاش تبقى تقول خسرت وخسرت ودرت، وباك تقول لهم انا غنسمح في والديا وغنمشي نسكن مع شوشو. ربما شوشو كتحرشك واقيلا، ما بقاتش باغا تسكن مع الوالدين، طلع عليها الدم، داكشي ما عجباش. هادي راه يلاه جلست غير شهر معكم ولا شهرين في القناة، ومسكينه ضاقت، داكشي ما رونها في دماغها، لقات داكشي بزاف عليها، او حتى خاصها تعجن 70 خبزه مع الصباح، وتسرح البقر وتسرح الغنم، وتقابلك انت في مشاكلك، وتقابل الوالدين، والروينه القضية مرونة. صافي بدات كتنغز لك، كتقول لك شوف انا ما بقيتش باغي نسكن معاهم، وراه كتقيد فيك. دابا انت كتنايض، انت كدير العذر، نايض كدير العذر للمتتبعين، زعما لا خويتي ومشيتي سكنتي في شي جهة اخرى راه عندك العذر، عندك العذر. ولا ما تباغي تسعى عاوتاني باش يشريو لك شي بارتما، تراك معروف بهاد القضية هادي بالهدايا. الله يعطينا زهرك اودي، حنا ما كيصيفطوا لنا حتى جوج ريال، الله يعطينا زهرك. حنا كاريين وما كنقولوش راه خاصنا ولا والدينا ولا دايرين ولا فاعلين، الله يدير شي تاويد الخير. المهم قطع، الله يدير الخير وصافي، قطع الله يدير الخير.